صباح الخير، يا رب تكونوا بخير وصحة وسلامة. اخر فيديو شاركت معاكم جزء كده من روتين الصباح. الفيديو ده شارك معاكم كل مراحل التصوير من اول ما بيكون الموضوع مجرد فكرة في دماغي لحد ما بينزل على القناة. فطبعا القهوة والمية وما يمنعش يعني اي حاجة كده نتسلى فيها، جزء لا يتجزأ من التركيز. وبالمناسبه ده الكتاب اللي انا كنت حاطاه على الترابيزه امبارح عشان قلت لكم كنت هلزقه، فانا فعلا لزقته وخليته تمام يعني. واكيد اتبسطت جدا لاني كذا مره اقول ان انا هلزقه وما بيكملش الموضوع، لكن لما صورت الفيديو معاكم دي حاجه شجعتني شويه، خصوصا ان الكتاب ده من الكتب المميزه بالنسبه لي، وكانت حاجه مزعلاني قوي ان هو اصلا يتقطع. تمام، المهم ان هو اتصلح. في العادي بيكون في مواضيع معينة بحاول اني احددها او اجمعهم على حسب طلب الناس، على حسب الطلب في التعليقات، وعلى حسب اكتر المواضيع اللي بتطلب من الناس. بحاول ان انا اجمعهم عشان ابتدي اخدهم موضوع. لكن لو مفيش موضوع جاهز بالنسبة لي فببتدي اقعد مع نفسي وابحث عن موضوع اتكلم عنه، سواء كتاب معين او رواية او موضوع انا حابة اتكلم فيه. بالنسبة للفترة دي دول كانوا اهم المواضيع اللي انا كنت محدداهم يعني، فحبيت ان انا ابتدي باول موضوع كان متحدد معايا اللي هو خطوات التصوير. حبيت ابدا معاكم بيه عشان تشاركوني كل الخطوات اللي بعملها خلال التصوير، وفي نفس الوقت الموضوع ده اتطلب مني اكتر من مره. اما بقى لو مفيش فكره معينه انا محدداها او مفيش مواضيع معينه محدداها ان انا اتكلم فيها خلال الفتره، وفي نوعا ما نوع من فراغ الافكار شويه، لان الفتره دي برضو بتمر عليا في اوقات، في اللحظه دي بكون محتاجه ان انا اقعد مع نفسي كده شويه وابتدي افكر في الافكار اللي انا عايزه اتكلم فيها، ابتدي ابحث على الانترنت اشوف مواضيع جديده بحيث ان انا يعني انشط الدنيا عندي شويه، انشط الافكار اكتر. ممكن اقابل موضوع مثلا يوصلني لفكره معينه حابه اتكلم فيها، فاما بستخدم الانترنت للبحث عن موضوع جديد، او ببتدي ادور في الكتب اللي عندي اشوف انا لو حابه اتكلم عن كتاب معين او حابه اتكلم مثلا عن فكره معينه موجوده في الكتاب، او ببتدي اقعد مع نفسي مثلا اشخبط شويه كده في الورقه او افكر شويه، احاول اوصل لنقطه معينه انا حابه اتكلم فيها او فكره معينه. مجرد ما اتاكدت من فكره معينه ان خلاص هي دي الفكره اللي انا عايزه ابتدي اتكلم عنها، ببتدي اخدها في ورقه لوحدها وببتدي اشوف انا حابه اتكلم عن نقاط ايه في الفكره دي يعني. وطبعا نوع الفكره هو اللي بيحدد لي ايه المصادر اللي انا هستعين بيها. يعني في فكره ما بحتاجش اني استعين باي مصادر خارجيه زي كتاب مثلا، زي الانترنت او كده. يعني في فكره بحتاج انا اللي ارتب احداثها، لان هي بتكون متعلقه مثلا بتجربه شخصيه بيا او بحاجه انا بشاركها معاكم، زي مثلا التجربه اللي بشاركها معاكم النهارده اللي هو خطوات التصوير، فدي حاجه متعلقه بيا، فانا اللي هبتدي اقول او انا اللي هبتدي احدد انا عايزه اتكلم في ايه. يعني مثلا اول حاجه ببتدي احدد النقاط الرئيسيه اللي انا هتكلم فيها، اللي هي مثلا الوصول لفكره معينه. تاني حاجه اني ابتدي احدد النقاط الرئيسيه للفكره دي، ابتدي احدد ايه الافكار المعينه اللي انا عايزه اتكلم عنها، وابتدي اكتب كل فكره لوحدها واشوف ايه الكلام اللي انا عايزه اقوله المتعلق بالفكره دي او اللي بيشرح الفكره دي. فانا كده خلصت كل الخطوات اللي انا عايزه اتكلم فيها، زي مثلا الوصول لفكره معينه. ابتدي اكتب كل فكره في خلال مسوده كده زي ما هوريكم دلوقتي، افصل كل فكره لوحدها بالتفصيل. يعني ابتدي اكتب كل فكره واكتب التفصيل بتاعها، ايه اللي انا عايزه اقوله في خلال الفكره دي. رابع حاجه ودي اللي هنشوفها مع بعض كمان شويه، فخليني اوريكم ايه التفاصيل او ايه النقاط المعينه اللي انا كتبتها ورا بعض، عشان ابتدي اخد كل فكره من دول وابدا افصلها لوحدها واشوف ايه الكلام اللي انا حابه اتكلم فيه في خلال النقطه دي، وايه النقاط اللي بعد كده اللي انا حابه اضيفها. زي ما انتم شايفين كده دي الطريقه اللي انا ببتدي احدد بيها النقاط اللي انا عايزه اتكلم فيها، بكتبهم كلهم كده ورا بعض بالطريقه دي. وبعد كده بعد ما اخلص ما اوصل لاخر نقطه تحت السطر ده ببتدي اخد كل نقطه لوحدها واتكلم فيها بشكل تفصيلي بكل النقاط اللي انا عايزه اتكلم فيها في خلال الموضوع ده. طبعا دي حاجه معموله معاكم كده بشكل سريع عشان بس اوضح لكم النقطه او اوضح لكم الفكره اللي انا عايزه اتكلم فيها. الطريقه دي بعملها لما بيكون الموضوع خاص بيا انا، يعني انا اللي هحدد النقاط بتاعته. طيب لو هتكلم عن كتاب مثلا معين زي ما طلبتوا مني قبل كده، وطبعا ده انا هعمله فيديو لوحده لانه اتطلب مني كتير فكره ان انا اعرف ازاي الخص كتاب، لكن بشكل عام بنبتدي برده بنفس الطريقه، بنشوف الفهرس بتاع الكتاب لان هو المفروض ان هو اللي بيحدد الافكار بتاعه الكتاب او الكتاب هيتكلم عن ايه. انا بالنسبه لي بما اني بكون قرات الكتاب قبل كده فبحدد
نقاط معينه اصلا وانا بقرا الكتاب النقاط دي هي اللي انا هركز عليها، فبتكون متحدده بالنسبه لي، يا اما كاتباها في ورقه صغيره او كاتباها مثلا في النوت بتاعتي لحد ما ابتدي انقلها بطريقه منظمه اكتر. فالافكار الرئيسيه بتكون الى حد ما متحدده بالنسبه لي، فببتدي برضو اجمع النقاط اللي انا حبيتها في الكتاب او عايزه اتكلم عنها في الكتاب، وببتدي احددها بنفس الطريقه اللي انا وريتها لكم، ان احدد العناوين الرئيسيه او الافكار الرئيسيه. وبعد كده بما ان الكتاب حاضر لسه في ذهني او سجلت عنه ملاحظات معينه، فببتدي يا اما انقل الملاحظات دي يا اما استرجع من القراءه بتاعتي. لكن بما ان برضو موضوع تلخيص الكتاب ده اتطلبت كتير، فانا هحاول اعملها في فيديو خاص بيها تكون متوضحه اكتر من كده يعني. وبمجرد ما بنتهي من كتابه الموضوع بحتاج ان انا اقراه مره على الاقل عشان يكون الموضوع حاضر في ذهني وانا بتكلم فيه، واكيد دي حاجه بتساعدني اكتر اني استرسل في الموضوع، ما بكونش محتاجه اني ابص في الورق كتير، ما بكونش محتاجه اني اعمل مونتاج كتير. فقراءه الموضوع بتسهل عليا كتير جدا اني بكون فاهمه الموضوع اكتر وبسترسل فيه اكتر، وطبعا بيريحني اكتر في المونتاج. وبمجرد ما بخلص القراءه ببتدي اجهز ادوات التصوير، ببتدي اجهز المكان، ببتدي اجهز الطقم اللي انا هصور بيه، يعني بحضر الاجواء كده للتصوير. فنبتدي كده نجهز المكان عشان يكون الدنيا كده متظبطه. طبعا الدرع القمر ده بحتاجه كده يكون معايا مشجع كده بالنسبه لي. كده المكان جاهز، يعني ممكن نجهز بقى الادوات بتاعه التصوير. اول حاجه ببتدي احط الاستاند في مكانه، ونسيت اقول لكم ان انا صلحت الاستاند لان طلعت اخر مره كنت قايله لكم ان هو اتكسر وكده، فانا صلحته، استخدمت ماده كده ولزقته بيها، يعني يا رب ينفع معايا، بس تمام هو شغال مؤقتا يعني لحد ما نشوف حل بديل. وطبعا المايك، واكيد طبعا الطقم كنت مجهزاه على اساس ان هو فيديو خفيف يعني يليق مع نوع الفيديو شويه. وبس كده بنبدا تصوير، واللي طبعا بيكون فيه مقاطعات كتير. هنلاقي طبعا زي الاصوات اللي انتم سامعينها كده بالظبط، هتلاقوا فيه مقاطعات بقى في النص، والحاجات دي بحاول ان انا اشيلها في المونتاج. لكن بما ان الفيديو ده يعني خفيف شويه او بحاول اوريكم الاجواء او الكواليس اللي موجوده، انا هسيب الاصوات دي زي ما هي عشان تعرفوا الكواليس اللي موجوده في التصوير بتبقى عامله ازاي. وايا كانت الظروف والاجواء او الحاله اللي انا فيها، بحاول ان انا اكون في حاله طبيعيه الى حد ما. عارفين بالظبط عامل زي جو 3 2 1 ونبتدي نظهر على الكاميرا، اللي هو اي حاجه كانت بتحصل قبل التصوير دي مالهاش علاقه اصلا بمرحله التصوير نهائي. وبمجرد ما مرحله التصوير بتنتهي بتبتدي مرحله المونتاج، اللي في الغالب بتقعد معايا من يومين ل3 ويمكن اكتر على حسب طول الفيديو وعلى حسب الشغل اللي الفيديو ده محتاجه. غير طبعا تجهيز صوره مصغره لايقه مع موضوع الفيديو عشان تكون جذابه اكتر. ومجرد ما بيخلص المونتاج ببتدي احمله على القناه، اختار عنوان ملائم مع موضوع الفيديو، واختار وصف ملائم الى حد ما، بختار التاجز والحاجات دي كلها. ومن هنا بتبتدي رحله تحميل الفيديو على القناه لحد ما بيوصل وبتشوفوه. وبكده اكون شاركتكم كل خطوات تصويري بالتفصيل. اكيد هيسعدني جدا لو عجبكم الفيديو شجعتوه بلايك، وطبعا الجديد معايا يشرفني اشتراكك في القناه، وما تنسوش تفعيل جرس الاشعارات عشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديده اللي بتنزل على القناه. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.